اللهم صلي على النبي ويا عيني عليك بالحق، بليسة تعمل 66 كيف، اكيد باش يكون فيها فطور زاد نودكم ولا نشهيكم. ملا بليسة، بلاصة روعة، جبل، الواد، اسمعوا صوت الماء، مشارقة وشتاتة نفس. تونس بالحق قداش فيها بلايص وتراكن مزيانين من الشمال للجنوب. يعجز اللسان عن التعبير. الصوت متاع الماء والعصافر. خليكم معنا باش تكتشفوه. الحمد لله والشكر لله، هذا واحد يلزم يقولها مادامو في تونس المزيانة الباهية. احنا اليوم بالتحديد من المشارقة وشتات نفزة. ديما نقول لكم تونس راهي فيها برشا بلايص مزيانين. اول حاجة نحب نبدا بها نشكر اهالي المنطقة ونخص بالاسم ايمن وماهر، اولاد المنطقة هما الحقيقة اللي وصلوني للبلاصة هذيا باش احنا نعديوهم البلايص المزيانين المنسيين باش تشوفوهم وتعرفوهم من الشمال للجنوب. الجالية متاعنا اللي تعيش البرة ديما تحب تشوف تونس à travers داليا والدور، donc احنا هنا ما نبخلوش عليكم. كما اليوم لقيت ايمن وماهر عاونونا باش وصلنا البلايص هذيا، ويعطيهم الصحة وبارك الله فيك، بارك الله فيهم اهالي المنطقة. الحقيقة انا راني مانيش غريب على وشتاته ولا المشارقة ولا نفزة. الحقيقة وين ديما نجي نصور لهنا نلقى كل ترحيب. اهالي المنطقة ناس طيبين ودافين وقاعدين يخدموا على البلاصة، يحبوا مثلا فيها باس يبدا كياس باش الناس كي تجي تزورها، خاطر بالحق الكياس تعب شوية. اهالي المنطقة اكيد ماذا بهم فلاحة تولي قوية، هذا اللي التمسته في البلاصة هذيا. علاش نحكي هكا؟ على خاطر البلاصة تستحق. انا وين قاعد تو؟ واد يجري من كل بلاصة، هذا حسب ما يحكي لي صديقي ايمن يصب من presque من طبرقة يجي حتى يهب كيلومتر باش يوصل للبراق ومصلي على النبي. علاش نقول اللي البلاصة هذه يلزمها الحقيقة des investissements باش تنهض برشا فلاحة. الماء كيما اغزر جنب الواد يجري، ديما يجري من طبرقة يصب حتى لسد البراق، شط الزوارع، ذي كله ماء، ذي كله ماء. معناها يلزم ما عرفش، يعني لازمنا نستغلوا le maximum الحقيقة. وهي المنطقة ولا بيه، علاش بعد ما يكمل يتعبى في السد الكبير فما منه يمشي للبحر. donc ان شاء الله ما عادش نضيعوا مال مطر الحقيقة على اهالي المنطقة نفزه ولا حتى الطبرقه، على تونس بصفة عامة. مش جديد، وين نمشي الحقيقة نلقى ترحاب ونلقى باش يدوروني ونشوف برشا تراكن، خاطر الحقيقة مستحيل باش توصل تعرف تراكن الكل. عندنا برشا حبايبات، برشا اصحاب يبعثوا ونتواصل معاهم ونمشي ونجو نشوفوا تراكن تونس à travers داليا والدور، باش اللي من الشمال للجنوب، اللي يعيش في المهجر، المشاهدين اللي من الخارج من كل الجاليات او الجالية العربية او الجالية الاوروبية منبهرين بجمال تونس. donc احنا ما وين نلقاو بلايصه مزيانه donc نحاولوا نعديوها، نحاولوا نعملوا le maximum وبرشا مجهود باش نعديو تونس المزيانه à travers ال contenu تاع داليا والدور. و même temps بالطبيعة كيف نجيو احنا نشوف البلايص المزيانين هذوما نختموهم بفطاير يعمل 66 كيف. اليوم فطورنا محمصه، راكم تتسالوا محمصه مفوره وبالعصبان سردينه، تقولوا كيفاش؟ إيه با كل شيء. اسمعني، اذا كنت تحب تنجم تعمل اللي تحب. donc احنا ما قعدنا كان الحقيقة جماعة يتفرجوا فيا راه يقولوا لي يزرب يزرب راه باش ça y est جوعنا والماكله، يضحكوا à l'écran. donc c'est bon، donc ça y est المعالق وصلوا للخالق، باش نبداو نفطروا. بسم الله. يا عيني عليك يا تونس.